فرانسيس كانوا يحتجوا على المستعمر ودابا ما قادرينش يخرجوا يحتجوا على اسرائيل بعيده. عيب ما جاياش خايبه حتى المعوده. كيفاش الشعب الجزائري ديال الحراك دار حراك قربل النظام، حراك مليوني تبارك الله والصلاة على النبي عليه الحراكيين، تحياتي للجزائر الحراكيه. ها ودابا ما قادرش يحتج على اسرائيل بعيده. عيب خايبه صح. اذا بناء على كل هذا وذاك فقد تقرر انه غدا يسمحوا لكم، ما تديوش على هضرتي وتمشيو خارجين. اتاكدوا عيطوا في التليفونات، ايوا عيطوا القادر 31 البيسطاش، عيطوا لهذاك مول الشمه، عيطوا لمصطفى بوسبير بومركازه، عيطوا لقليط، عيطوا لمفتاح الروس. مفتاح الروس ضروري. دابا نوريكم مفتاح الروس، دابا ندير واحد البوز وغنوريكم مفتاح الروس. عيطوا لهم تاكدوا بان المخزن ديالكم عاطيكم لوتوريزاسيون. راه صعيب تديو على سعيد ابروس وتجيو خارجين ويهتكوكو. انا شوف باش ما ندي التقليد ديال حد، انا حسب ما وصلني انه شي وحدين تما في التيك توك وقالوها عند اسعد اليمني. قالوها عند اسعد، قالوا له حنا ان شاء الله نهار الجمعه غنخرجوا. هي باش ما يبانوش يعني فهمت. قالوا معليش راه نطلقوا هذه الهضره هذه ما ربما تصدق. اذا يا ربي تصدق، وإلا صدقات راه حنا سببكم صافي، باش ما تبقوش ديروا حنا شواكر. لا، الا تشوكرتوا فلاننا درنا فيكم شويه نتاع النفس، نفخنا شويه ديال النفس، الرابوز، كنا رابوزه. نديروا واحد البوزه الاخوان. هذه تحيه كبيره لخي احمد اديسيون. هذا اللي صوبها هو احمد اديسيون، الاخ اللي عنده لاباج فيسبوك وعنده باج في تيك توك كيدير هذا النوع نتاع ما عرفتش كيسمي هذا الشيء، والله ما عرفتش شنو سميتو. المهم فنان هذا احمد اديسيون كنحييه تحيه كبيره، وغادي نعاودوا نتفرجوا في هذه ديال خاي احمد اديسيون. وهذه مناسبة باش نقول أصعد الشرعي في الجولة الثانية. ها أنت شوف النموذج ديال راه دابا مازال ما داركش عيبين عينيه. أنا ما غنقول له والو لحمد، والله ما نهضر معاه. أنا أحمد والله ما نهضر معاه، ولكن أحمد دابا راه مشغول مع هذا حتى يسالي معاه. إلا بقيتي مازال كتقزقز وابن عمي، ولكن أنت ما فيك نفس. أسعد الشرعي ما فيه نفس، ما عنده كرامة، ما عنده. أنا غنوريكم علاش ما عندوش نفس. أنا غنوريكم ماشي زعما عندي الدلائل. عندي الدلائل ابن عمي ديالي، جبت له الدلائل اليوم في الجولة الثانية. أيوا عاودها عافاك، نعاودها له لا يخسر خاطر الخوتي خواتاتي. المهم هذه ما وصلتش لكارمين، وصلوها لكارمين. نرجس راه يمكن وصلتها، اخت نرجس راه وصلتها. سلام امازيغيه بنت عمي. فاتحه وكارمين راه يمكن مازال ما وصلتهمش. اذا الاخوان اللي عنده شي راه عندي في الكونت، راه في هذا الكونت هذا اللي كندير به اللايف. دابا خليكم في اللايف، دابا خليكم ما تخرجوش حتى نساليو اللايف ودوزوها للاخوان والاخوات في الواتساب. ضحكوا لي بنادم. والله انا درتها، الناس بكاو بالدموع، بكاو. دابا هنا ما غتبان لكمش مزيان، والله الا بكاو بالضحك، اقسم بالله. واعره تقنها صراحه. عاودها من بعد حتى نديروا البوز الثاني، نديروا البوز وغادي نعاودها.
إذن إخواني أخواتي، كما قلنا بأن النظام الجزائري أخيرا يستفيق من سباته. النظام الجزائري العظيم البطل يعني بعدما وجد نفسه واحدا وحيدا في الميدان، خاصة بعد خروج عدد من الشعوب وعدد من المواطنين في باقي الدول الاحتجاج. وعلى سبيل المثال نذكر العراق، نذكر لبنان، نذكر تونس، مصر، المغرب، واسترليا على المغرب. فلأن الجزائر بقات يعني ما قدروش يخرجوا مساكن، فقرروا أنهم غدا غادي يخرجوا، غدا غادي يخرجوا صافي. هذه مزيان. بالأمس غادي نديروا عاود واحد التسخينة صغيرة. عاود بالأمس الجزائر بعد الإنجاز ديال السماح بالاستيراد، وهو إنجاز تاريخي في الجزائر الجديدة، وقع واحد الإنجاز تاريخي آخر، وهو أن النظام الجزائري تسلم أو استلم واحد المبحوث عنه اسمه يعقوب بالحسني، يبلغ من العمر 22 سنة. يعني باش تلقى دولة بكامل مشمشها كما قال محمود درويش الله يرحمه، يعني تتباهى بتصوير فيديو بأننا شدينا واحد سميتو يعقوب بالحسني. شكون هذا يعقوب بالحسني؟ هو بعلوك برهوش بز ضحك على الجزائر كاملة، أضحك على الجنرالات، أضحك على الوزراء، أضحك على الرئيس الجزائري السي عبد المجيد، يعني مع سبق الإصرار والترصد من 2019 وهو يبردع فيهم. راه ملي تلقى الدولة كتبردع فغتفهم علاش عارف مشاكرة بردع على مبردعين لمدة 8 شهور وهما كيستناو الماتش يتعاود. فهمنا؟ إذن البارح شدوا هذاك اللي بردع الجنرالات والوزراء وما إلى ذلك. والقصة يمكن عرفتوها ياك، بلا ما نعاودها لأن كاين إخوان بزاف اللي عارفين هذه القصة ديال هذا يعقوب بالحسني. اللي ما عارفش القصة يدخل اليوتيوب عندي ولا الفيسبوك عندي غيلقى آخر فيديو راني درتو كنشرح فيه القصة نتاعو من اليونان وقبرص، كيفاش كان كيعيط لهم في التليفون كيقول لهم أنا مستشار ديال الأمم المتحدة، أنا مستشار ديال هادي، أنا جنرال. كيعيط الوزير كيقول له أنا جنرال، ونشر الخبر ديال الاعتقالي. تخيلوا معايا وشنو قال لهم. عيط الوزير ديال الاتصال قال له السلام عليكم السيد وزير الاتصال، راه كاين الاوديوهات، انا غدا غندير لكم فيديو بالاوديوهات ديالو. هذوك الاتصالات كيسجلهم من مسخوط. كيعيط الوزير الاتصال قال له السلام عليكم، معك الجنرال الفلاني. هي مرحبا مون جنرال، هذه القضيه سميتها قضيه مون جنرال. مرحبا مون جنرال. قال له اقول لك اخبرك بانه تم القبض على يعقوب بالحسني. هو اللي كيهضر معاه. هذاك الوزير عيط للتلفازه قال لهم انشروا الخبر، نشروا الخبر ديال اعتقال ايوب بالحسني يعقوب بالحسني نهار 28 اكتوبر 2022. دوله والله العظيم الا دوله بالله، والله العظيم الا دوله واعره ماشي. دابا بن عمي بنت عمي فين غنمشي بلاتي نشوف. دابا غادي نمشيو للأسعاد الشرعي. أسعاد الشرعي يبدو أنه ما يزال مصرا على أن يلعب دورا في النقاش المغربي. غنقولها بهذه اللغة هذه باش الإخوان يفهموني مزيان. أسعاد الشرعي ما يزال مصرا على أن يلعب دورا في النقاش المغربي فيما يخص المغاربة مع بعضياتهم. وهذا هو الأمر، الحاجة الوحيدة التي جعلتني أخرج بهذه الحدة وبهذا الإصرار على أني نتكلم عليه ونهاجمه إلى أن يستفيق. دعونا أولا نستمع إلى واحد الفيديو داروا البارح على أحمد الشرعي. دار فيديو كيتكلم على أحمد الشرعي. غريبة الصدفة هذه، أسعد الشرعي اليمني، أحمد الشرعي المغربي. المهم دار واحد الفيديو. مبدئيا
لا أتحدث عن أحمد الشرعي إلا لأنه مغربي فقط، أشترك معه مغربية ديالي، وبالتالي كنقول بأنه لا يحق لمرتزق مسترزق يمني يناقش شي حاجة مغربية باش يحاول يبين بأنه مغربي في صورة يجب على باقي المغاربة أن يأخذوا منه موقفا، يا إما الاستنكار، يا إما الهجوم، يا إما التأليب. ذوق المعنى وذوق الحكمة. دعوني أقول لكم بأن بعد هذيك الصورة اللي خداها، أنا نشوفوا الفيديو غادي نمشوا معاه دقة فين هو الفيديو، فين درتو، ها هو. معاشر المتكتكين والمتكتكات، السلام عليكم. شوفوا هذه الصورة اللي تحت، اقرأوا الكلام. إذا أول حاجة بعدا هذه الصورة هذه اللي كتشوفها معها الكلام، هذاك الكلام مفبرك، هذا الكلام فوتوشوب، لأن الصورة أخذها هذا السيد هذا أحمد الشرعي، وهو بالمناسبة المالك يمكن ديال واحد العدد تاع المنابر الصحفية، منها ميد راديو ومنابر أخرى. أول حاجة بعدا هذه الصورة، هذه الصورة خداها ومعها كلام في شكل، وهو أو شي واحد آخر اللي صيفطها له خدم له هذا العنوان هذا ديال كلنا إسرائيليون، حماس جماعة إرهابية وإسرائيل أمة ديمقراطية. فأسعد الشرعي مرة أخرى، ولأنه مصر على أننا نقلعوا له الجدارة ديال الجوادر ديال التواصل ديالو، كيدخل في هذا النقاش اللي يفترض أن يكون مغربيا. لو كان شي مغربي، لو كان مغربي واحد، وأكيد غيكونوا، ناقش أو انتقد هذا أحمد الشرعي، والله ما نهضر، أقسم بالله ما نهضر. وهذا مبدأ عندي، راه ماشي دابا هذا الشيء عاد غنقول لكم اليوم، أنتم تعرفون جيدا من نهار بديت أنا هذا الشيء ديال السوشيال ميديا، كنقول لكم بأنني لا أتدخل في النقاشات المغربية. ودابا في الفيسبوك في التيك توك واحد العدد نتاع الحويجات كتوقع، واحد العدد نتاع الإخوان كيحاولوا أنهم يدخلوني بطريقة أو بأخرى في نقاشات أو صراعات أو نزاعات أو مشاكسات مغربية، أنا أن أعنى، كنقول لهم الإخوان خليوني ترانكيل، الله يرحم والدين، ما تدخلونيش، أنا على مسافة واحدة من الجميع، والله يعاون كل واحد. هذا بدأ عندي قديم، زعما ماشي عاد غنتسلفوا على ودك أسعد الشرعي، لا، وحمدناك يا ربي وشكرناك، عندنا وجه واحد، وكاع اللي قلناه منذ سنوات ما زلنا مصرين على أننا نكون أوفياء له على مستوى المبادئ. مزيان. إذن حديثي وتفاعلي مع هذا الفيديو نتاعك يا أسعد الشرعي، بمنطق نقول لك مرة أخرى تثبت أنك حقير، وتدخل حمارتك في أسبوع الفرس. بغيتي تدخل بحمارتك، مع احتراماتي للأتان والحمارة أو الحمار، واحتراماتي للكياضر وسميتهم الخيول، انت باغي تدخل بحمارة مع الخيول، انت راك راكبة حمارة. وفعلا يعني لا الفيزيونوميا نتاعك زعما راه والله العظيم دير واحد الدور نتاع جحة بالحمار غيجي معاك قرطع، غدير مسلسلات ولا افلام نتاع جح. تخيلوها الاخوان، تخيلوا الشكل ديالو مع شي حماره، غيجي يعني شخصيه ديال جحا قرطع. اذا انصحك الا بغيتي تدخل المغرب ان شاء الله من هنا الفوق، حيت غيجريو عليكم بريطانيا ولا غيدخلوك للحبس. الا هربتي للمغرب شوف مع حديدان يدبر لك داك المسلسلات ديال حديدان، غادي تجي مع شي حماره فهمتي، ولا مع عيشه دويبه، تكون تعلمتي شويه ديال الدارجه وما الى ذلك، ولا خليك غير بداك الكنه ديالك وداك اللغه ديالك. انا دبرت لك واحد الخدمه بديله نهار اللي غتبقى محنسر صافي. يلا اسمع اسعد الشرعي. هذا واحد مغربي غادي نبداو بهذا واحد مغربي. اذا كان هذا واحد مغربي، اش دخل التصيله ديال التواصل ديال جدربوك انت؟ هذه الاولى، هذه واحده بعدها نبداو منها من الديبار. هذا واحد مغربي، مال جدك انت؟ مال حس التصيله ديال التواصل ديالك انت؟
هذا مغربي يناقشه المغاربة، هذا مغربي ينتقده المغاربة. أنت لاش داخل، لأن هذا السيد هذا اللي كتب المقال، نعم كتبوا راه باش نقولوا عاود نكونوا صراحة، ماشي نقولوا السيد ما كتبش، كيكتب هو مقالات في جرائد إسرائيلية، نعم كيكتبها وجرائد أمريكية، ولكن يكتبها بصفته صاحب رأي. وبالمناسبة باش عاود شي وحده ما يلعبش، وأنت أحدهم أسعد الشرعي، شفت لو كان شي مغربي آخر من غير هذا كما كان كنت غندير هذا الفيديو، حتى لو كان يختلف مع ايديولوجياتي وخلفياتي والافكار نتاعي. ونعطيك مثال، شفت لو كان هاجمتي بن كيران غادي تجيني الغيره على بن كيران، لو كان هاجمتي العدل والاحسان غتجيني عليهم الغيره، لو كان هاجمتي النهج الديمقراطي اللي يفترض يعني واحد الحزب راديكالي وعنده واحد العدد نتاع المشاكل مع الدوله، انا غادي تجيني الغيره على النهج الديمقراطي، لانه تجريبيه مغربيه وفيها مغاربه. من الاخر باش تكون الامور ممأسسه الاخوان، انا راه ماشي كنديروا هنايا التهريج فقط، كنديروا شويه ديال الضحك والتفرفيشين، ولكن نؤسس ونؤصل الاحترام واحد العدد نتاع الحويجات اللي كتجمعنا كمغاربه بيناتنا. دوق المعنى دوق الحكمه وقزع بن بوزع. اسمع، صحيح، معروف عند المغاربة الذي هم فاهمين فاهمين هذه الشخصيات الموجودة في أوساط المغاربة. الصورة حقيقية وليست فوتوشوب كما سيقول البعض. الصورة فوتوشوب يا مدلس، الصورة فوتوشوب يا مدلس يا كذاب، الصورة فوتوشوب. الوقفة اللي دار مع هاد ميد راديو نعم دارها، ولكن هاد العنوان اللي مكتوب هنا ماشي هو اللي كتبه وماشي سميتو، كتب بناء على ما فهم في مقاله المنشور حول ما يحدث بين حماس وإسرائيل. الله أكبر على الحق. غادي نسكت على ما يتسلى الأذان. هذا ماشي الأذان، الأذان. أعتقد مازال يمكن مازال عاد غادي يأذن في الجامع أقرب. إذن هذه الصورة هذه أخذت له سنة 2020 أيها المدلس، أيها الكذاب، أيها الملفق، أيها الخبيث. هذه الصورة أخذت له مع ذاك الميد راديو، وكان احتفال بميد راديو بالمؤسسة نتاعو في 2020. مزيان نزيد. صورة حقيقية 100%. وهذا المغربي يقول كلنا إسرائيليون. عرفتوا التعميم يا مغاربة؟ الآن أنا أسعد الشرعي علي حملة ظالمة شعواء بحجة أنه أسعد الشرعي يعمم، ووالله ما عممت. وأقول دائما بلاتي أنت لا تعمم، أنت باغي تهرس المغاربة. أنت لو كان كنتي كتهجم على المغاربة كاملين والله ما نهضروا معاك، لأن لو كان كنتي من الأول كتهجم على المغاربة، كاين هاكا كيهجموا على المغاربة. كاين مدونين في مصر، وكاين واحد في لبنان، وكاين واحد في انجلترا كيهجموا على المغرب والمغاربه ديريكت. هضرنا معاهم ولا عليهم؟ لا. علاش؟ لاننا نعرف انهم هاكوك دايرين كيهجموا على المغرب. واش فهمتي ولا فهمتيش قزع بن قزع؟ نعطيك النموذج نتاعي انا الواضح جدا عند خوتنا في الجزائر. خوتنا الجزائريين يعتبرون سعيد برنوس شخصا واضحا. لماذا؟ لأن ها هو الوجهة اللي واخدها من ديبار، من بار ديفو. انت لا، انت لعبتي على المشترك المغربي والقضية الوطنية رقم 1 في المغرب، حاولتي دير بها شوية تاع الخميرة، ومن بعد بان لك تقسم في العجينة.
لان من الحويجات اللي وقعت في 3 ايام هي انها فرشاتك وفرشات واحد العدد نتاع الناس اللي ما علينا. انا الهدف ديالي هو انت، ودائما في انسجام تام مع مبادئي. والله ما نهجم على شي خويا مغربي، اقسم بالله ما نهجم عليه او نسبو او ننتقدو، نقدر نهضر معاه في البريفي، ولكن علانية ما نديرهاش. وداك الشيء علاش كنقول لك شد فمك وديها في السوق كافك، لانك تحاول الدخول بين المغاربه، وها هو الدليل، ها هو دليل واضح. لماذا هذا الفيديو على هذا المغربي ونحن نعرف جيدا ان ثمة تونسيون يكتبون مثل هذا الكلام، ثمة مصريون يصرحون بمثل هذا الكلام، ثمة سعوديون، إماراتيون، ثمة يمنيون، ثمة أردنيون، بل وثمة امرأة من داخل غزة شفتها أنا وسمعت فيديو نتاعها كتقول علاش هاد حماس دير هادشي. شكون غادي يعين لي دابا أنا اليتامى نتاعي ولادي اليتامى؟ شتي الفيديو ولا ما شتيهش أسعد القرعي؟ شتي ولا ما شتيهش؟ إيوا خصك تخونها ولا لا؟ يجب أن تصهينها، لأن هذيك السيدة تكلمات بمنطقها. إذا لماذا تتركون كل هاد مئات الآلاف ديال الناس اللي عندهم نفس الفكرة نتاع هذا المغربي، وانت شديتي غير في المغربي باش تشعلها له مع المغاربة، تقلب عليه المغاربة الآخرين؟ هاش كنقول لك، انت خبيث وحقير. زيد. لديكم يا جماعة مجموعة يعدون، ربما نعدهم بأصابع اليدين والرجلين، مثل هذا متصهين. لا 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 لا. إذا كانوا مرة أخرى يا حمار، وسأقولها لك بكل جرأة يا حمار، إذا كانوا بعدد الأصابع نتاع اليد، لماذا تصر على إسماعنا أصواتهم؟ لماذا تركز على الخطاب الشاذ والكلام الشاذ؟ هاد السؤال هذا خصك تجاوب عليه. اش غتجاوب؟ تقشر الفول كنجاوب زعما شي مرات حتى انا عاد غنستنى الجواب ديالك. انا كلشي باين، راه عندي الدليل، بلاتي نوريك الدليل، خليك معايا. لا أسعد الشرعي يعني يحمم، الله يجعل لكم العمى. ها هو صاحبكم شرعي ابن ها انت كتسب العمى، اذا معليش نقول لك الحمار البغل، ها باش نتفاهموا على مستوى الملفوظات. ها والحقل الدلالي والمعجمي كنكونوا انا وياك في وفاق واتفاق، باش ما تقولش اودي راه من بعد تبقى تبكي وتشكي. ها انت قلتي الله يعطيكم العمى، انا غنعطيك، غنقول لك الله يعطيك البواسر ويكونوا خارجين. فهمنا؟ البواسر يكونوا خارجين. ايوا العمى سيدي ليك، وشي واحد يوكل لك شي كيلو السودانيه، وسير سول ما معنى السودانيه. اسمع، الله يجعل لها العمى. يعني انتم فالحين على اسعد الشرعي، بس على احمد الشرعي. احمد الشرعي ولد بلادي، احمد الشرعي ولد بلادي. ملي غنتقدو انا وياه. انت ماشي ولد بلادي، انت يماني. انا غنفلح غير مع التصيلات ديال التواصل مازال ما فهمتيش المبدا اخو الزيع. واش مازال ما فهمتيش المبدا؟ المبدا هو مغرب والبراني براني، فضينا سالينا. انت يماني بريطاني كما قال واحد الاخ، شكرا للتذكير. هذا احمد الشرعي مغربي كما كان. احمد الشرعي ليبرالي اخر، يساري، يميني، اسلامي، معارض، مؤيد، عياشي، كلهم مغاربه. تجينا النفس عليهم اذا كان الهجوم من برا بحالك انت البراني. حتى لا اقول امرا اخر. فهمتي دابا قزيع بن قزيع ولا مازال؟ زيد. المفترض يا مغاربة المواقع، يا أسود التيك توك، يا الباحثين عن الورود الحمراء والوطنجية الزائفة
المختلفة وطنجية التيك توك وملكية التيك توك المرتبطة بالأسود والهذا. الأسود وصلت الأسود والهدايا والورود. وخليك معايا قزع بن قزع وتبع معايا واحد الفيديو وجدته لك. أين أنت أيها الفيديو؟ صبروا معايا واحد دقيقة. أييه سي سعيد، أييه ها هو الفيديو، راه عندي في المونتاج، مازال ما ساليتلوش المونتاج. شوارع الدوحة الجميلة التي تزرع الابتسامة أينما ذهبت، وخصوصا في منطقة اللؤلؤة التي تسحرك، ساحرة بكل ما تعني الكلمة. لكن ريالات قطرية، يا جماعة فظيعة قطر، ريالات قطرية تلاقوها في الشوارع. شوفوا شوف ريالات قطرية. حين تحاضر العاهرة في الشرف، حين تحاضر العاهرة في الشرف. وأنا توقعت هذا وحللته منذ يومين أو 3 أيام وما كانش عندي الدليل. وحمدتك يا ربي وشكرتك، كل التحليلات نتاعي كتكون حمدتك يا ربي وشكرتك. العقل هذا مع شويه نتاع التحليل كنجيبها لاصقه. قلت لكم بانه اكبر مسترزق في العالم، ها هو نزيدو ونعمل تفرج. شوارع الدوحة الجميلة التي تزرع الابتسامة أينما ذهبت، وخصوصا في منطقة اللؤلؤة التي تسحرك، ساحرة بكل ما تعني الكلمة. لكن السحر الحقيقي هو في هذول ريالات قطرية، تنهمر علي من كل مكان. دابا هاد الريالات القطرية تنهمر عليك، وهذا لفظك وهذا كلامك على حد قولك. هاد الفلوس التي تنهمر عليك علاش؟ ما هي طبيعة الخدمة التي بموجبها تقاضيت هذه النقود المترشرشة فوق صلعتك؟ ما هو طبيعة العمل اللي درتي؟ ايش غدير؟ اموال تترعرع بنعم، مش تترعرع، هذه تتهاطل، هذه ماشي تترعرع. الاموال تترعرع مخدوم عليها، معروق عليها. الاموال التي تترعرع كتكون اموال مخدوم عليها، كتطلع. هذه اموال كتهبط، هذه كتهبط من الفوق، هذه لا يتعب عليها، هذه كتبيع الشرف ديالك. هذه نتاع واحد بياع ديال الشرف ديالو، وله من الباع في ذلك ما يندى له الجبين. وانا والله العظيم الا عرقت في بلاصتك. وجاي تقول للمغاربه المتكتكين الهدايا، وهو امر يبقى مغربيا. المانح مغربي والمتلقي مغربي. اش كيتسمى اللي كيعطي الهديه مغربي واللي كيشد الهديه مغربي. عاش دخل سوق كاف جدر بون النوافذ نتاعك، الا اذا كنت من النوع الذي تترشرش عليه النقود. وهذه التجربه نتاع قطر اكيد انها وقعت في السعوديه. انا جاي ساحرة بكل ما تعني الكلمة. لكن السحر الحقيقي هو في هذول ريالات قطرية، تنهمر علي من كل مكان على صلعتي بهذه الطريقة. يا جماعة فظيعة قطر، ريالات قطرية تلاقوها في الشوارع. شوفوا شوف ريالات
هاد الفلوس دابا اللي بينتي في قطر، دابا فهم لينا يا أسعد يا قرعي، فهم لينا كيفاش راك تهجم على سلمان وعلى السعودية. القرار العربي هي المملكة العربية السعودية. السعودية دي حررتنا، الذي خدمتنا والذي جاءت أنقذتنا. القرار بيد الملك سلمان. سياسة سلمان واضحة، سياسة سلمان تجمع ولا تفرق. اليوم أقولها بكل صراحة، والله ما يكره السعودية إلا منافق، إلا منافق أو جاهل. قال لك ما يكره السعودية إلا منافق أو جاهل. ها هو الآن يثبت على نفسه أنه منافق وجاهل. زيدوا شنو؟ أو حاقد. أو حاقد. دابا أنت إما منافق أو جاهل أو حاقد. زيد. ما يكرهها واحد مؤمن أبدا. ما يكرهها واحد مؤمن أبدا. ما يمكن أن تكره السعودية إن كنت مؤمنا أبدا. ولماذا تكرهها الحميد شار؟ لماذا انقلبت على سلمان وعلى السعودية؟ نرجعوا لهذه الفلوس. انا هذه هي دابا، هذه شوف، هذه هذه ديالاش هذه دابا. شوارع الدوحة الجميلة التي تزرع الابتسامة أينما ذهبت، وخصوصا في منطقة اللؤلؤة التي تسحرك. ساحرة بكل ما تعني الكلمة، لكن السحر الحقيقي هو في هذا ريالات قطرية. رقاصة. اقسم بالله يا أسعد يا شرعي، أنا كنشوف بعض الحالات الشاذة من الرقاصات في التيك توك في الخليج، وكنشوف داك المنظر ديال الفلوس تيرشرش عليهم وما كيشطحوا اولا كيغنيو. أشعر بالغثيان، رغم أن مهنة الدعارة وهذا الشيء نتاع المجون من أقدم المهن في العالم في التاريخ، ولكن باش نشوف رجل كيدير هذه القضية هذه، أنك أوسخ من الوسخات والموسخات، أنت أوسخ منهن جميعا منذ بدء أقدم مهنة في التاريخ. فيديو ليس حقيقي، تنهمر علي طز يا ليس حقيقي طز. يا جماعة فضيحة قطر. شوف الصوت وشوف حركة الشفايف ومشيت اخرى شمن ماشي حقيقي. شكون هذا دابا اللي عنده مصلحة يدافع عليه؟ شكون هذا؟ شكون بلاتي؟ شوف سنقرا سميتك بنت عمي، مريم بزقور. قلت نشوف مريم بزقور عندها 13 فولورز و15 سويفي. مريم بزقور عندها 13 ديال الفولورز، يعني يلاه دارت هاد الكونت دارتو قبيله عاد، دارتو قبيله دارت الكونت قبيله عاد، باش تجي تقول لك ماشي حقيقي. هذا راه غيتحط في الفيسبوك ابن عمي، غيتحط في الفيسبوك عندي غندير عليه فيديو ماشي لايف بحال هذا، غندير ليه فيديو فيه 8 10 دقائق خاطر وغنحط هذا الفيديو وغادي نحط لكم حتى منين جبتو. شوف رد بالك سعيد، راه فيديو مقطع. كيفاش الفيديو مقطع؟ ما فهمتش فيديو مقطع. هذا راه انا داير فيه المونتاج، انا قطعت 3 ديال المورسو غنخدم بهم. كيفاش مقطع؟ ما فهمتش مقطع. زيد كيفاش مقطع؟ اشرحوا لي الناس ديال المقطع. لا اشرحوا لي واش هي مقطع، انا بغيت نعرف فيديو مقطع كيفاش مقطع. كيفاش السياق؟ شمن زعتوا واش هادو فيها سياق؟ هاي على المدافعين على الشرعي. والله الا باز اخوتي منين كتجيبوا وجهكم، سواء كنتم جزائريين او مغاربه. باز منين كتجيبوا داك الوجه، وما غاديش نذكر السميات، غنتكلم بشكل عام. انا سابقى وفيا لمبدئي، ما غنهجم حتى على شي مغربي، ولكن باز منين كتجيبوا داك الوجه.
هذا الشيء كامل غيرة على أسعد الشرعي. السيد كيرشرش في الفلوس في قطر الجميلة التي تزرع الابتسامة أينما ذهبت، وخصوصا في منطقة اللؤلؤة التي تسحرك. ساحرة بكل ما تعني الكلمة، لكن السحر الحقيقي هو في هذول ريالات قطرية. شوف انا غنمشي معكم بعيد، غتقولوا لي هاد الفلوس هادو يمكن شي خلصه ديال اش خلصه. شنو كيعرف يدير هاد السيد هذا في قطر؟ اي واحد كيخدم في قطر كيدير الفيديو بحال هذا. اسعد اعترف بالفيديو، صافي اعترف بالفيديو وغادي يعترف، حتى الا ما اعترفش غادي يعترف من بعد. إذا السيد مسترزق برو ماكس. فأنا أنصحه إلا بغى يتكلم مازال في شي مواضيع يحيد عليه ذاك الهجوم على المغاربة بحجة الاسترزاق وداك الشيء نتاع الورود والهدايا وما إلى ذلك. لأن ملي كانوا كيجوك الأسود علاش ما حبستيش الخاصية نتاع الربح؟ ها فين أنا ما كيعجبونيش المتجذرين، ها علاش ما كيعجبونيش دوك الحربائيين والملونين. من الاخر نرجعوا للفيديو ديالك. معاشر المتكتكين والمتكتكات، السلام عليكم. شوفوا هذه الصورة اللي تحت، اقرأوا الكلام. لا ترى فين كنت وصلتي فين؟ هم العمى، ها هو صاحبكم شرب وطنجية التيك توك وملكية التيك توك المرتبطة. دابا ملي التيك توك فيه وطنجية وملكجية، انت اش كدير في التيك توك؟ لانه انا حتى الا كنت وطنجي انا ولا اي اخر كيهاجمك الا كان وطنجي ولا ملكجي ما كنوصلوش للمقدس الديني. انت راك كتمارس يعني كتمارس اقذر واقدع واقذف واقدز من ديال الوساخه، لانك تمارس هاد العنطزيه ديالك باسم الاسلام والدين، وهذا هو اللي خطير في الامر. هذا هو اللي خطير في الامر. يعني تتاجر بقضايا الاسلام والمسلمين. أنا إلا كنت وطنجي أنا ولد هذا الوطن، وإلا كنت ملكجي بالمنطوق ديال كلامك أنا عندي ملك سميتو محمد السادس، والملك نتاع هذه البلاد اللي أنا مواطن فيها وهو ملكي أيضا. حتى لو كنت من هاد اللي كتوصفهم هكا فأنا أمارس أمرا طبيعيا جدا في وطني، وهذا الوطن عنده ملك، فبيني وبين الوطن والملك نتاعي. انت ما دخلك في هذه البلاد وهذا الوطن؟ واش علاش كنبين بانك حقير ونذل وما تسواش؟ لانك تمارس عنترياتك وتقسيماتك وتصنيفاتك والتيكيتات نتاعك من بريطانيا على المغاربه، فتصف هذا بذاك وتصف هذاك بذاك. ها الفرق بين واحد كيمارس الوطنيه والمواطنه نتاعو وواحد متطفل. الاسود هذا الذي ينبغي ان تشنوا عليه الحمله الذي يشوهكم. هذا الذي ينبغي ان تشنوا عليه حمله. شوف كيف ملي كتخونك العبارات والكلام. شتي ملي كتخونك العبارات والكلام؟ هذا الذي ينبغي ان تشن عليه حمله. يريدكم يا مغاربه ان تشنوا حمله على مغربي اخر منكم واليكم مهما اختلفتم معه. إذا كنتم ترضون هذا فأنا لا أرضاه، وإذا بغيتوا تكونوا يعني منفذي أوامر ديال مسترزق كل مرة كيبيع راسو
اللي كيرشرش عليه شفناه مع السعوديه، مع قطر، مع كدا، مع اردوغان. راه شفت له واحد الفيديو الصقر الحور العز، راه شفت له واحد الفيديو يمجد اردوغان، وذاك النهار قال طز في اردوغان. يعني انسان بدون مبادئ ولا اخلاق ولا حتى حاجه. ولا أعمم، هذا الذي يعمم. يلا ورونا شطارتكم، ورونا. تقولوا بالاسم، أنا سأبدأ من الآن ابتداء من هذا على واحد ننزل لكم المتصحينين عشان تورونا شطارتكم. انا شطارتنا غنوريها لغيرك انت غتشبع اخان من الاخر. هذه الجوله الثانيه، راه مازال الجوله الثالثه غادي نبدلوا الخطه. انا اصرح بالنوايا نتاعي، اوضح مخربق في هذا الزمر هو انا كنعلمك. اجي علاش اللي كينتقدوني عندهم 10 12 ديال الفولوورز، علاش يلا حليتوا هذا الشيء ديال هذا الكلام ديالي من يزعج من؟ لانه يفترض اذا كنت مغربيا وعندك النفس على اي اخ ولا اخت مغربيه، خصك تكون اول واحد غتقول هذا حبس اسكت. ولا ياك ما انت ساعه الشرعيه عندك درتي شي 3 الحسابات، عندك شي 3 التليفونات، حيت هما 3. خلينا من الهوكيستان، هذوك هوكيستان كنعرفهم، غير كيكتب تعليق كنعرفوا هوكيستاني. انت عندك 3 تليفونات. ايه اسعد قال لك غنهرب سميتو التويتر، قال لك غنمشي لتويتر. أنا عارف سيطلع من يقول لكم الآن أسعد الشرعي يريد المغاربة يضربوا بعض. عارف انه مازال ما كتعرفناش ولا؟ قال لك انا عارف ان غادي يجي شي واحد غيقول لكم يضربوا بعض، ماشي غير انا، المغاربه كاملين. شتي كيكتبوا لك اخان، هادو كاملين كيقولوا لك ديها في كافك، كاملين كيقولوا لك ديها في كافك لان كافك عامره اخان، فديها في اخان ديالك. هذاك الميساج هادو كاملين كيقولوا لك ما سوقكش بين المغاربه ببساطه، وحنا بيناتنا نتشادوا نو بروبليم، حنا نمارس حقا طبيعيا في الاختلاف بيناتنا. انا والله ما عندي مشكل، حتى في التيك توك هاد الخوت دابا اللي مره كيفتحوا لايفات على بعضياتهم، لا يؤلمني الامر كما يؤلمني معك انت، لان كنعرف هذوك مغاربه غادي كما كنقولوا بالدارجه يمضغوا بعضياتهم وما يسرطوش بعضياتهم. كنت عارفها هذه، داكشي علاش لست قلقا. اي نعم انزعج، ما كيعجبنيش الحال، ولكن لست قلقا، لذلك ما كندويش عليهم. علاش؟ كنقول خوتنا المغاربه شي شاد في شي كدا، هذه شي ما فاهمش شي عنده مهم، هذيك سوقهم. انا كنصحهم، كنقول لهم اخوان بعدوا على بعضياتكم، ولكن امر صحي لا ماشي صحي، امر عادي لكن ماشي صحي، ولكنه امر عادي لان هادو مغاربه، حتى واحد ما كيقودهم، حتى واحد ما كيأطرهم، حتى واحد. لذلك تلقاهم متشادين، شد هنا شد ليه خدامين شغالهم. ونهار اللي ما يعجبهمش سعيده برنوس راه كيحلوا لايف كيناقشوا، راه ناقشوني انا ماشي مره ماشي